السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل المغرب وخارج المغرب، كنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. اليوم جيت عند واحد السيدة نعزيها، الله يرحمها ويوسع عليها، من العائلة. ودابا كما كتشوفوا تبارك الله داك الجبل ديال زالغ اللي كيبان، تبارك الله. شوفوا على اجواء غزاله ما شاء الله، شوفوا على اجواء بغيت نوريها لكم ما شاء الله، داك الاجواء كتحمق. هانتوما كما كتشوفوا تبارك الله اجواء غزاله تبارك الله ما شاء الله. نعم ما شاء الله. ها هادو الكيسات كروازيين تبارك الله، شوفوا ما شاء الله على خير كبير. شوفوا عمران، شوفوا عمران كيلعب ليا مع هادي. لا ما عمران كيلعب لي مسكين مع ليسات ما شاء الله. تبارك الله تبارك الله، الله يسخر. حنا في المدينة ما شاء الله. شوف الناس كتشري في البابوش تبارك الله، شوفوا البابوش ما شاء الله. تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظك. هانتوما تبارك الله. شوفوا جيت ندير معكم جولة في المدينة ما شاء الله، كلشي غزال ما شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا. انا ملي غنمشيو من هنا ولا من هنا؟ من هنا. حيد سير سير قدام. اجي مورايا اجي مورايا. لا كلشي غزال ما شاء الله. تبارك الله هنايا. انا مازال غنفوت. كنقول له انا حول ولا قوة الا بالله. انا دايرة بغيتي تاخذي هذيك الكذا. تبارك الله نسي السبرديلات كلشي غزال ما شاء الله. حلوة د مولاي ادريس، الماكلة حلوة. لماذا؟ لا ولا عاد نصيب وعاد نسحب. التقيوتات تبارك الله ما شاء الله. شوفوا تبارك الله هنايا. زوين هذا ديال المدينة. شوية حنا في الظلمة، ماشي في حاجة اللي شي شوية من هذا. هادو هنايا كيخدموا هادشي د الجلد زويونين. راني مع العشية هادشي شوية سقاية هادي ياك. عين تبارك الله. شوفوا العين، ولكن راه الظلمة كتشوفوا. تبارك الله على مشهد هنا غزال ما شاء الله. ها؟ صباغين ياك ياك تبارك الله، كلشي غزال ما شاء الله. الخير ما شاء الله. العشية مضوبلي. وياه ياك مضوبلي. تستاهل كل خير تبارك الله. هذا المشهد عمري انا ما شفت هادشي غزال تبارك الله. ياك دابا هادي الصوفه ياك، الصوفه مصبوغه تبارك الله ما شاء الله. غير هادشي غزال ما شاء الله. راه الظلمة يا خوتي دابا، والله الا الظلمة. نرجعوا على طريقنا عاود. وانتوما بزاف راه غير دابا كتباع. هادي يعني كنقولوا بلاصة الصباغين ياك. تبارك الله. شي حاجة عاد نذوقوا ان شاء الله. هانتوما بعد ما جينا من عند الصباغين، شوف تبارك الله على مشهد في هذا المحل غزال. وهذا الراجل الله يكثر خيره، والناس الكريمة الصراحة. الله قال لي صوري مسكين ما عندوش مشكل. شوفوا تبارك الله على خير ما شاء الله. شنو كيقولوا لهاد البلاصة سيدي؟ دابا. الصباغي. كيصبغوا الحوايج. معروفة الصباغي. الصباغين وصافي، يعني مازال ما خرجناش من الصباغين. شوف تبارك الله على مشهد ديال هاد كما كيقولوا هاد الشيء ديال الاثارات، ما شاء الله باقيين محتفظين عليهم. البريريد بهذا ديالو تبارك الله ما شاء الله. شوف اخوتي والله الا هادشي غزال، مشهد رائع. شكرا الحاج اللي خطيك، شكرا لي الصراحة الله خليتيني ندير التصوير. ايوا انتم المدينة راهو بداية المغرب. شوفوا تبارك الله مدينة هنايا دايزه المغرب يا خوتي. ممكن كنشارك معكم القطة فاش كيكونوا الناس ما كنقدرش نصور على حسب باش نشد صورة الناس، كيتحترم الاراء ديال الناس. تبارك الله زوينين هنايا. دخلوا لهاد القصاريه، راني بغيت نشري شي جلابه، بغيت نشاركها معكم اخوتي، داكشي علاش انا طلقت انا تا وصلت لهنايا. ايوا اختاروا معايا الجليبات اللي ماشي مشكل، لا ماشي مشكل. محل زويون هذا، فيه جليبات الالوان. ما عندكش اخويا في المطار؟ دوك اللي عاد خرجوا دابا هما في المطار. لا ما عندكش من دوك اللي خرجوا دابا؟ كي داير هذوك الخطيطات ديال جوهره. ايوا. فين؟ فين؟ الكحل ديالها. لا ماشي هذا، داك اللي خرجوا هكا مخطين بسميتو بحال السقل اللي هو هابط هكا. خرج هذاك شحال هادي، خدمت انا هادي سنين. خلي هادوك اللي مخطين بزاف، هادو خرجوا خطيطات هكا كبارين شوية. الله دابا هي هذيك جوهره هي اللي كاين. لا ماشي هذيك، ما فهمتينيش علاش كنهضر، حيت ما عندكش المحل باش نقول لك انا هي. بس خلي انت عرفتي صافي جوهره. هذيك. ها هي كتقول لي عاد خرجوا حنا رحنا. تبارك الله. ياك تا هادو راهم زويونين تبارك الله ما شاء الله، تا هادو في المستوى بصراحة. اللي بلاصة قال ها جوهره. ايوا نتوما تبارك الله شوفوا داير هاد البلاصة الشراب الغزالة ما شاء الله، الشراب هنا تبارك الله. هذه هي المدينة، حنا دابا دايزين دابا راه 6 العشية هذه باش التصوير كيبان شوية مظلام. نتوما كما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله على محل غزال، مدينة معروفة بالصراحه، داكشي التقليدي كيحمق. ممكن؟ مرحبا. ربي يخليك، الله يخطيك، الله يخطيك اخويا، شكرا. وانتم كما كتشوفوا الخديديات ما شاء الله، هاد المجوهرات الصوارات كما كيقولوا، هادشي كيحمق ما شاء الله، ما شاء الله. هادشي راه في المدينة، هاد البلاصة كي كيقولوا لها بالضبط؟ رشا لطيف. رشا لطيف تبارك الله. شوفوا على مشهد هنايا كيحمق اخوتي، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم ما شاء الله. هذا الليل هذا تبارك الله، نتمنى الوقت العشاء. تبارك الله على محل ما شاء الله، ما شاء الله ماشي غزال ما شاء الله. اخوتي المشاهدين راه الليل حنا غاديين فيه. تبارك الله. هذا تبارك الله واحد كيحنس في واحد ما شاء الله، الحالات واعرين ان شاء الله. المدينة كي دايرة الليل هذا تبارك الله، والضواو كما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله. الليل اخوتي، شوف على اجواء الليل غزاله. المولد 20 خمس. ايوا هذا هو الفيديو ديالي، كنتهى معاكم دابا، قربت نخرج لبوجلود صافي وانتهى الفيديو ديالي.